السلام عليكم ومرحبا بكم. مش راكم مش حوالكم ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيده يا رب. نرحب بكم دائما في قناتكم مطبخ الفراشه. الوصفه تاع نهار اليوم صحيه 100%. اليوم جبت لكم سر طبيعي لعلاج السعال الديكي او السعال العادي. يعني كاين سعال حاد وكاين اللي خفيف، وايضا الحساسيه تاع الصدر، وتاني ديك الحكه اللي تجي في الحلق وحتى الكراجم، وتاني فيه بزاف فوائد. اذا حبيباتي كما راكم تشوفوا البنات، عندي لهنايا الريحان اللي هو حلموش، وكاين في بعض الولايات كل واحد كيفاش يسموه البنات، يعني اللي تعرفوا تخلي لي في التعليقات تسميه لي على حسب الولايه تاعهم. هذا السيرو طبيعي البنات، وصفه تاع جدودنا تاع الناس الزمان، نتمنى تستفادوا منها. حتى واذا يعني بالك الوصفه ما تهمكمش ولا، نتمنى ايضا ديروا جام على الفيديو، بالك يهم ناس واحد اخرين راهم محتاجين هاد الوصفه، خاصه يعني رانا في زمان كثر فيه الامراض، وزيد هاد اليامات السعله، يعني الناس راحت للطبيب شرات دواوات خسرت دراهم وجربت كلش السعله هذه ما حبتش تروح، خلاص. اذا البنات نتمنى دعموا الفيديو بجام وخلوا لي تعليقات تاعكم، واللي حبت تبارطاجي. لهنا راني نحي انا في الريحان اللي هو احنا نسموه الحلموش. كاين منه الوان وانواع، كاين الابيض والاحمر والموف وهذا الاسود. راه صحي بزاف، يعني الحب تاعو صحي، والاوراق تاعو ايضا تاني يعني يشربوهم، يعني عندهم فوائد بزاف. اليوم نركزوا على هاد السيرو اللي يعالج حساسيه تاع الصدر ويعالج بزاف امراض صدريه. اذا نتمنى تجربوه. اما الريحان البنات تلقاوه عند العشابين، تلقاوه في الاسواق الشعبيه، موجود بكثره في تيبازا البليده، يعني المناطق اللي فيها الغابات. اذا نبداو على بركه الله. نحتاج هنا كميه تاع الحلموش اللي هو الريحان، وفي بعض البلدان العربيه يسموها شجره الاس هكذا، الاس وقيل الاس وما نعنيش عارفه، المهم لقيتها في اليوتيوب مكتوبه الاس. نجيب كميه مثلا 2 كيسان ولا 4 كيسان ولا كيلو على حسب الكميه اللي حبيتوا تخدموها. وتاني ضروري تجيبوا سكر قندلي، سكر نبات، لانه سكر نبات راه بزاف صحي، ومعروف انه اصلا نمصوه للسعال، يعني للحكه تاع الحلق والسعال. اذا البنات نديروا في كاسرونه كميه تاع الريحان، كميه اللي حبيتو، نزيد معاها الماء عادي، نحطها فوق النار حتى تغلي حوالي 10 دقائق حتى 15 دقيقه على نار متوسطه مع التحريك المستمر. اذا البنات ديروها على النار، خليوها تغلي في غرضها. كي تشوفوا طلق هذاك اللون تاعو الاسود وتبخر منه شويه تاع الماء، نحيوه، يعني ماشي تخليوه 25 دقيقه ولا 30 دقيقه، لا 10 دقائق 15 دقيقه على النار متوسطه. هنايا بعد ما غلالي هنا نحيته صفيته كما راكم تشوفوا. وهذاك الحب هذاك اللي غلاط تقدروا تخليوه يبرد، ثم ديروا له سكر غلاسي وتمدوه لولادكم ياكلوه. هذا المحلول اللي تحصلت عليه، شوفوا اللون تاعو اسود تماما. ان شاء الله تجربوا هذه الوصفه البنات، راهي بزاف صحيه. هذا هو اللي كانوا الناس بكري يعالجوا به، يعني ولادهم، واللي مريض بالسعله ولا اللي عنده الربو كامل. هذا سكر نبات البنات او سكر قندلي، صحي على السكر الاخر. اللي ما تحبش تشرب القهوه بالسكر الاخر البنات، يقولوا ذاك السكر ماهوش مليح، تقدروا تستعملوا حبه تاع السكر قندلي البنات، راه معروف انه صحي تاني، يعني ماشي كيما الاخر، هذا مصنوع من النباتات. نديروا كميه، انا هذا الكيس البنات شريته 22,000، يعني تقدروا تخدموا بكميه بكيس واحد ولا يعني تجيبوا 2 اكياس. نحطوا في هذاك الخليط، نديروا فوق النار البنات مع التحريك المستمر حوالي 10 دقائق البنات. كي نشوف السيرو تاعي داير فقاعات هادو نحيه، ماشي نخليه حتى وين يولي لي يعني عسيله خثره والو، فهمتوني؟ يعني غير تشوفوه يدير فقاعات نحوه. يا ربي 10 دقائق دائما على نار متوسطه. كما راكم تشوفوا نحيته
معمر بالزيوت البنات. كما راكم تشوفوا الزيت تاعو راهي طلعت كامل من الفوق. نفرغوه في كاس ولا كما ولا خلوه في هذيك الكاسرونه حتى وين يبرد. هو راهو سخون راهو سايل شويه بصح شوفوا غير يبرد يولي سيرو طبيعي كشغل شريتوه من عند لا فارماسي. واحد الريحه فيه، واحد البنه ما شاء الله. لهنا مازالوا راهو دافي البنات كما راكم تشوفوا. هذا هو سيرو تاع الريحان. كاين ايضا سيرو تاع الذرو، كاين تاع الكاليتوس، وكاين تاع الصنوبر. ان شاء الله المره الجايه ندير لكم كامل هذه الانواع. فقط خياتي تابعوني في القناه تاع الروتينات، لانه هذه القناه دايرتها غير وصفات الطبخ. يعني اليوم فقط حطيت لكم هذا السيرو هنا على خاطر اغلبيه المشتركين ما يعرفوش قناتي الجديده روتينات الفراشه. لهنا البنات سيرو كي يبرد فرغوه في قاروره تاع السيرو العادي اللي نشريوه من عند لا فارماسي. يعني قاروره يعني تكون كحله ولا بنيه، المهم تكون شفافه على خاطر القارورات الشفافه تخلي الضوء يعني يمتص الزيوت هذوك، فهمتوا؟ يعني يخسر من جوده السيرو. عليكم ديت لبنتي الصغيره كي شربت. وتمدوا هذا السيرو الصباح على الريق وفي الليل الثاني، وان شاء الله بالشفاء للجميع يا ربي. واللي اي حبت اي توضيحات ولا تكتب لي في التعليقات. اذا حبيباتي نقول لكم تهلاو في رواحتكم، دعموا الفيديو بجام وخلوا لي تعليقات، ديروا بارطاج. المهم شجعوني بجام بجام يا البنات باش يوصل لجميع المشاهدين، وان شاء الله تستفادوا من هذا الفيديو. نقول لكم تهلاو في رواحتكم والى الملتقى.